حب كذي ما أشوفك على طول، ما صدقت إن تطلع الشمس وأشوفك هني. ترى حتى أنا أول ما حكيت علي بالتليفون الدوام على طول جيت قلت أبي أشوفك أبي أكلمك. بس تدري أمي ماخذة مني التليفون علشان كذي أنا دقيت من تليفون الدوام. ماجد ماجد ترى أغراضي كلها بالسيارة، شنطتي وهدومي، خلاص خل نسويها الحين ونحاش. روح المكان اللي أنت تبي، مو اللي أنا أبي، اللي أنت تبي. بس أنت يعني عاجبك الوضع اللي إحنا فيه؟ رزان تدرين أنا إيش كثر أحبك، يعني تدرين أنت أكثر شيء بالدنيا أنا أحبه، مستحيل أنا أستغنى عنك. أنا أعطيت نفسي فرصة عشان اللي بيننا يتم موجود وإن عمري ما أتخلى عنك، بس ما قدرت، تحملت حتى احتقار أمك حقي وسبها وإعانتها. شلون ما تقدر شنو؟ أنا هدومي وجنطتي كلهم بالسيارة معاي ماجد علشان أنا وياك نروح للحاش من هني. بس أنا أنت تدرين إن أنا تحملت كل شيء، تحملت سب أمك وإعانتها واحتقارها لي. شلون أنا بعد متحملتها علشانك؟ أنا بعد متحملتها. بسم بالله العظيم، والله العظيم ان انا احط راسي على المخده بالليل افكر انا لا يكون زعلتك ولا غلطت عليك ولا ضايقتك، والله العظيم حتى ما في بنيتي ان شو اسوي بهذا؟ شو اسوي ان انت لما تحط راسك على المخده ما تبي تزعلني؟ اذا انت جاي الحين عقب 7 سنين قاعد تقول لي هالكلام، شو اسوي انا بهذا كله؟ انا كنت ابيها توصل لاحلى مرحله فيها، يعني تبي نعيش مع بعض وعيال وعندنا بيت، بس ما تحملت، ما قدرت، حاولت. انت الوحيده اللي تفهميني، انا اصلا جاي يعني اقول هالكلام لان ادري ان انت راح تفهميني انا ايش بقول قبل حتى لا اقول، تطلعيني من عيني تدرين ان انا شنو بقول شنو بتكلم شنو بسوي. انا قلت لك سو اي شيء بس لا تهدي، انت قاعد تسوي اكثر شيء انا ما احب. ما جددت في، انا ما اتحمل العوار اللي انت قاعد تسويه فيني، انا ما اتحمل. نعمتي بيبي خطبت لي واحدة ووافقت عليها، بس والله العظيم مو لأن أنا أحبها ولا لأن أنا ما أحبك، لا أنا وافقت عشان أنت تشوفين نصيبك وتعيشين حياتك، وافقت عشان حتى تفتكين من شكوك أمك. والله العظيم أقسم بالله العظيم غزان، أنا وايد أحبك، أنا عشت وياك هني وشكلي اليوم مت هني أصلاً.